السلام عليكم. كي راك خيي؟ لاباس. ça va لاباس؟ الحمد لله. الله يبارك، راه عندك كبش ما شاء الله. لا، الحمد لله. شحال عطاولك؟ عطوني 10. 10 ملايين. او سوق رجع كاع هكا. اه، سلطان. صح، شحال قلت لهم انت البيع؟ انا قلت لهم 15. 15 مليون. آه. شاو ذا رباعي ولا ثني ولا؟ لا لا، جمع. ها؟ جماع. قلت لهم 15 مليون. قلت لهم 15. شحال من كيلو à peu près؟ واحد 50 كيلو 60. 50 يا؟ آه. صح، ما يساوموكش به 10. لا. ما سوموش. يا. آه والله. بها راك زعفان اليوم. ما زعمونا لا نزعل. يا. آه والله. اذا ما بعتوش ترجعوا للدار إيه. هاك المسرح عليه. صح. إيه. شاري ولا معاودي؟ شاري ولا كساب؟ لا لا، شاري، هذا كان حال عندي الناجي. اه، كساب هذا كسبك. ايه. ما شاء الله، البيع قلت لي 15. 15. طيب يرجع السوق. السوق طاح. اي، ربي يعاونك. الله يحفظك. صحيح. بارك الله. ورانا هنا وين؟ واد سليقة ده. السوق تاع المعمري. معمري. كيف ça va لاباس؟ لاباس. شا دخلت اليوم؟ انا دخلنا المال هذا. شحال عطاولك؟ هذا راه سوي 14 وهذا راه سوي 9 و200. 9 و200. واه. شحال قلت لهم البيع هذا من 14؟ 14، انا طالبين على ربي يفوت 15 ان شاء الله. 15 مليون. و والاخر؟ والاخر يلحق ال 11 ان شاء الله، راه يكتب ربي. 11. و وكي راه داير المال؟ المال شويه، راه السوق شويه مدر. وراجع شويه. راجع شويه. اي، الله يعاونك كيف. ربي يبارك فيك وصحيح. صباح الخير. خير. كي راك؟ والله لا غاية. ça va؟ نعمة. الحمد لله. الحمد لله يا ربي. ورانا هنا وين؟ وين المعمرية، شلفة معمرية هذه، سوق. واد سلي. واد سلي، تبع الواد سلي هذه. وش دخلت اليوم؟ مال هذا، المال تاعنا هذا. كساب ولا معاك؟ لا لا، كسابيين، احنا كسابيين. صح، شحال عطاولك؟ هم عاطين 11، انا نبيعوا ب 11. البيع ب نبيع ب 11، ب 11 واختار. 11. ب 11 واختار على روحك. ما ساوموكش؟ لا لا، مساوم، هاني نبيع ب 11، هم اللي ب 11. اي مليح. كي راه داير قلت لي المال؟ لا لا، مليح اليوم، مليح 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 مليح. شاري كاع مليح له اليوم، كاع مليح له، كاع يعيط. لا، رجع. ما رجعش، كل سومه كيفاه، ماشي تقول لي المال رجع. ها كل سومه، كل واحد يعيط على قدوه، كاين ب 14، كاين ب 12، كاين ب 10، كل واحد كيعيط، كل واحد كيعيط. شكون اللي مطلع السوق؟ شكون اللي مطلع السوق؟ السوق لا، السوق كيفاه؟ السوق ما كان حتى واحد يطلعوا، السوق يحكم روحه، السوق يحكم في روحه، ما كان حتى واحد يطلعوا. طيب ما كان لا معاود. لا لا، كاع ما كانش منها، السوق يحكم روحه، السلعه هي صح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. والله لا غاية، الحمد لله. الحمد لله. ورانا هنا؟ رانا هنا في العمامرية واد سلي. واد سلي. إيه. وش دخلت اليوم؟ دخلت خرفان. خرفان. إيه. شحال طاولك سوق؟ عطوني 10 ملايين و200. جمله. ايه. والبيع شحال قلت لك؟ البيع أنا نقول 14. 14 مليون. إيه. للراس. إيه. صح، كي راه داير المال اليوم؟ اليوم مازال رانا الصباح يفتح يرجع. كي راه داير، طاح ما طاحش؟ انا نشوف الحياة راهي راتبة، والله ما نعرف. اي راتبه. إيه. كاش ما كاين شاري، كاش ما؟ الشاري. ايه. الشاري راه حاجة قليلة. حاجه قليله إيه؟ ايه. كساب ولا معاودي؟ لا لا، كساب. كساب. فلاح. لك هذا. فلاح إيه. كي راه سنة المال كي صرا له؟ ها؟ الكساب كاش ما باع سنة كي صرا له المال؟ لا لا لا، البيع راه كاين، ما تقولش ما كاش، كيما البارح في بوغافير خرب البيع. صح، اقول لك شكون اللي مطلع السوق في ميزك انت؟ المعاودي ولا الكساب؟ ما بدي شوف نقول لك، انا فلاح، انا ندخل من العام للعام، ندخل المال، رانا شادين على ربي، مانيش عارف، على ربي رحم والديك. صباح الخير، السلام عليكم. السلام، كي راكم لاباس؟ ça va لاباس؟ مليح. الحمد لله. الحمد لله يا رب. ورانا هنا خويا؟ السوق تاع واد سلي ولاية شلف. المعامريه. المعمريه. صح، واش دخلت اليوم؟ عندي زوج خرفان. شحال عطاوك؟ عطوني 10 و600 وعطوني من 10 و200. 10 و600، 10 و200. شحال قلت لهم البيع؟ مازال. شحال مازال؟ السوق. شحال اقطع عنا هذا، شحال هذا اللي من؟ اذا ينقطعوا تشريه. لا، شحال خبرنا غير. والله ما 11، 11، 11 ونص ما 11. ما ناس ساكنين فيها. والاخر؟ كيف كيف. كيف كيف. ايه، كاع خاوة كيف كيف. صح، كي راه داير المال، رجع ما رجع؟ رجع شويه. رجع يا؟ رجع par rapport مع كيما كان، رجع. رجع. بعد زوج ملايين ولا؟ ولا رجع؟ اه، رجع زوج ملايين. بصح هذا حدها، ما الناس من فوق هذا ما زادش تواسي. ما يزيدش يرجع. ما يزيدش parce que لا لا، ماشي لحقنا ولا معاه، parce que الناس مخرجه دراهم وما يقدرش يخلي دراهم برا، وما شغل محتم عليه يعاود يرجع ويعاود يخلي السوق واحد اخرين ورا. ان شاء الله ربي يحفظكم، وربي ان شاء الله تعيدوا بصحه وستر. يعطيك الصحه. يعني ان شاء الله ربي يحفظك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك داير؟ لاباس. ça va لاباس؟ الحمد لله. او ورانا هنا؟ رحنا في معامرية واد سلي. المعمريه واد سلي. تاع مع من جيت؟ جيت مع عمي. هذا عمك هذا؟ إيه، الله يبارك. صح، ايش دخلت لنا اليوم؟ دخلنا زوج كباش لنا هي وزوج خرفان راهم زوج. ارواح قرب شو هنايا، هضر لنا شو دخلت، زوج كباشات. زوج كباش وزوج خرفان. صح، الكباش هذو شحال عطاوك؟ هذا عطاونا فيه 14 وهذا عطاونا فيه 13 ونص. 13 ونص. شحال قلت لهم البيع؟ مازال يزيدوا دراهم. شحال يزيدوا؟ يزيدوا. هذا مازال حقه. هذا اللي منا شحال؟ هذا شحال يزيدوا؟ يزيدوا. شحال 15؟ يزيدوا هاك. والاخر اللي من اليسار نزيدك؟ ثاني تموب. شحال؟ يزيدوا. كيف كيف؟ ايه ثاني. ايه. الله يبارك. بارك فيك. كسبكم هذا ولا شاري؟ كسبنا ايه. ماشي شاري. لا. الله يبارك. وتعرف للمال شوية انت تعرفه؟ ايه. تعرف للمال؟ شوية. شوية هذا وين راه يتعلم؟ إيه. كي راه داير المال، كي راه داير؟ راهو ارجع شوية المال. ارجع. يا هيا الله يعاونك. صباح الخير. صباح الخير، كي صبحت لاباس؟ كي راك؟ والله لاباس. صباحك مليح؟ والله الحمد لله. وين رانا؟ لهنا. السوق تاع المعامريه. السوق تاع المعامريه. واد سلي شلف. واد سلي شلف نيشان. شحال دخلت اليوم؟ كبش. كبش طاح. شحال تاومو؟ عطاوني 11. عطاوني 11. 11 مليون وخر. شحال قلت لهم البيع؟ يفوتوا 13 حتى 14. 13 بيهضروا معك. شاري ولا معبد؟ لا. هذه شاري ولا كساب؟ كساب. كساب تاعك هذا. الله يبارك. كي راه داير؟ يبارك فيك. المال كي راه داير؟ راه السعر مرتفع شوية. رجع شوية ولا ما رجعش المال؟ ما زال كما كان. يا والله. هيا الله يعاونك واسمح لنا. اي صح. حاج السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك داير؟ ça va؟ لاباس غاية الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. حاج وين رانا هنا؟ واد سلي. سوق المعامريه صح. واش دخلت اليوم؟ ها راه مقبالك. شحال عطاولك؟ شحال عطاولك السوق؟ كله وسمتو. شحال الغالي كاع شحال والرخيص كاع؟ ما عطيني 12 12. 12 جملة. ايه. شحال قلت لهم البيع تاعك؟ البيع شحال؟ 13. 13 مليون. صافي المال راه لا رجع شوية. هاو ما رجعش. شحال رجع حبيبي؟ هاو رجع راه رجع. شحال رجع؟ رجع حتى في 3 ملايين 2 ملايين. هكذا إيه؟ علاش شحال كان يدير هذا تاع القرون؟ شحال كان يدير من قبل هذا تاع وينو؟ لك شاتو قرون. وينو؟ المقران هذا. هذا كان يدير 16. 16 مليون. ايه. وذوك صباح فيه 13 برك. ذوك صباح فيه 13 قلت لك. واه. الله يعاونك ان شاء الله. حم والديك. صح. السلام عليكم. السلام. كي راك داير؟ ça va لاباس؟ لاباس. وين رانا هنا وين؟ واد سلي. المعامريه. المعامرية. واش دخلت اليوم؟ دخلت زوج خرفان. زوج خرفان. شحال عطاولك؟ واحد عطاولي 13 ونص، واحد عطاولي 10 و 10 و600. 10 و600. صح. الصغير اللي ملهي عندك 10 و600 ومنا 13 ونص. إيه. صح. شحال قلت لهم البيع؟ قلبي على حساب السوق. منا شحال هذا الكبير اللي من؟ طلبوا في 15 الى كتب ربي. والاخر اللي ملهي؟ طلبوا في 13. 13. صح. ما رجع شوية؟ ما رجعش. رجع. رجع يا. علاه رجع المال؟ كي دخلوا تاع رومانيا وكاع؟ مش عارف. يا. وكاين البيع شوية، كاين نشتري اليوم؟ شوي شوي. اي ربي يعاونك. حمودي صحيح. السلام ورحمة الله وبركاته. والله غير والله الحمد لله يا رب. الحمد لله. الحمد لله. وين رانا هنا؟ رانا في السوق ولد عبد القادر. لا رانا في السوق تاع المعامريه. اي المعامريه تبع واد سلي. اي تبع الواد سلي ماشي ولاد بن عبد القادر. اي ولد عبد القادر. صح. واش دخلت اليوم؟ دخلت كباش. شحال عطاولك السوق؟ كل واحد وفهم مسوين. من وين حتى لوين؟ من 7 مليون حتى 95. حتى 95. صح. شحال قلت لهم البيع؟ مسومين مليح من 10 نبيع. من 10 نبيع. 10 جملة تبيع. بيع. الله يبارك. المال رجع شوية ولا رجع ياسر كاع. رجع ياسر كاع. كسبك ولا شاري؟ لا كسب. كسبك. لا كسب. موال. موال. الله يبارك. موال كسبي تاع الموال هو اللي مغلي المال. لا. لا المعاودي. لا. شكون اللي مغلي المال؟ المعاودي هو اللي مغلي ماشي مول المعاودي. المعاودي. المعاودي علاه؟ هذه هي. هو يدي مليون وزوج في الراس. ما على باليش حيدي. المعاودي ما على باليش حيدي. انتم تبيعوا لهم. ها واش بدير؟ انت علاه تبيع المعاودي؟ هو المواطن ديالك. شكون اللي يدير السوق تاع وين تعرف المواطن؟ واحد معاودي ما تقدرش تعرفه. ما تقدرش تعرفه. صح. ربي يعاونك. ربي يعاونك وبارك الله فيك. سعيد خويا.